ان انا هذا يمد ايده علي، خلينا نروح. لك زيكو. ها خي. امشي، تعاركت. صدق؟ بسرعه، نروح البيت سجل عضله، بسرعه بسرعه. يمي. سجاد، سجاد، تعال، الله جابك. حبيبي معين. سجاد، اليوم اريدك تراويني عضلاتك، عندي عركة اليوم كلش قويه. دقيقة شوية. سجاد. احكي، شو تريد؟ لا، عندي عركه. عم اخشد عضلي عندي اليوم. سجاد، شنو شد؟ شنو فتيح؟ اقول لك عندي عركة اليوم، تعاركت. ايش بيك سجاد؟ شو تحكي روحك؟ ايش بيك؟ ها حبيبي، ايه بس ثواني. وين صار لك سنين تلعب حديد؟ يلا يلا سجاد. شو عندك انت؟ عندي عركة سجاد، اقول لك شنو ايش عندي؟ عندي بناء، ايش عندي غير عركة؟ عم عندي شد عضلي. سجاد، عيف العضلي، ايش عيف؟ شنو؟ تعال العب حديد. هسه. يلا بسرعة سجاد. انا شو ورطني بهذا؟ ما بطل الكذب مالتي، صدق كذي انحل ابو الحديد ابو حتى العضلات. زين، هسه شو اقول له انا؟ عرفت شو اقول له. شنو؟ مو قلت لك اني عضلاتك وين؟ يا معاون، مو قلت لك عندي شد عضلي؟ شو عندك؟ شو عضلات؟ فيش؟ وين عضلات؟ أخوي، طبيت ابدل ووقع عضلاتي. هو التوالي الحديد بس نفخ وفارغين، افرغ من عندكم ماكو شو ولي.